عليكم. طبعا المقطع يعني ما بي اي مقدمات ولا راح اظل احكي مقدمة يعني طولها ساعة كاملة. حسابي بروبلوكس يعني ما قاعد ومو راضي يدخلني. خليني افهم لكم السالفة وليش ما قاعد يعني يدخلني وشنو السالفة اللي صارت كلها. اني حسابي بروبلوكس كنت ضايف له ايميل، كنت ضايف له ايميل، بس اني اشتريت جهاز جديد. هسه راح يقولون لبعض الناس شنو دخل الاجهزة بالموضوع؟ شوفوا يا جماعة، الايميل اللي ربطته على حسابي اللي انا اصور بيه على القناة كان وين؟ بالتابلت القديم. التابلت القديم اللي كان عندي قبل لا اشتري هذا الايباد فرمته. من فرمته، حساب اللي رابط عليه الروبلوكس، اللي هو مالت الايميل نفسه اللي انا رابطه بروبلوكس، انحذف. اكيد راح ينحذف. هسه يقولون شلون راح ينحذف؟ هو مو انحذف، وانما اني فرمته. اني من فرمته، يعني شوف لكم اياها، راح ال password، راح الايميل، يعني ما صاروا مربوطين يمي. ال password مال ذاك الحساب او الايميل اني ناسيه. طبعا يا جماعة، هسه انتم راح تقولون يعني انه شلون انت ناسي؟ يا جماعة، ذاك التابلت فرمته، ذاك التابلت اللي انا كنت رابط عليه الحساب هذا مالت الايميل، لان اني اذا ما حافظ الايميل او اذا الايميل ما مربوط بحسابي، يعني حسابي ما راح يدخلني لو اموت. هي هاي السالفة الأولى. السالفة الثانية، بعض الناس تقول ليش ما تكتب بس ال user وال password يطلع؟ يا جماعة، صدقوني لو أحاول عليها ما راح يدخلني، ما راح يدخلني، راح يقولون عندك يعني غلط بال password. واني ال password مالي يعني شوف لكم اياها، يعني مرات حتى لو متاكد بيه صحيح راح يطلعون الغلط من جوا القاع، يعني انا بعد ما اعرف شو اسوي. يا جماعة، مثل ما تشوفون قدامكم، الايميل اني هذا عندي طار. عندي الحل الثاني. الحل الثاني انه عندي هذا مالت، اكو هذا مثل مالت الكلام اللي ذن ال user، اروح على جوجل واكتبه. لما اروح على سفاري مثلا، اني كتبت هنا روبلوكس، وين يدخلني؟ على روبلوكس. راح يدخلني على هذا المكان، راح يدخلني هنا. اني من يدخلني هنا، شوف لكم اياها، يعني من يدخلني هنا اني لازم، يعني ما اعرف شو افهم لكم الفكرة ابدا. من راح يدخلني على هذا المكان، هم نفس الشيء، ما راح يخليني لا اقدر اسجل لا ال user ولا ال password، و password مالت روبلوكس اني ناسي، واني اصلا ما طلعت من حسابي بروبلوكس. حسابي اللي بروبلوكس اني ما طلعت منه، روبلوكس هي طردتني. ما اعرف اني ايش اسوي. مثلا فلما اكتب هنا use another device، يعني اشوف نصيحة ثانية، راح يقول لي هذا، واني شلون اسجله؟ يعني هسه اني لازم ادخل على حسابي لو من روبلوكس او من جوجل حتى اسجل هذا ال user. اني ما اقدر ادخل لا من هاي الجهة ولا من هاي الجهة، يعني ما اعرف شو اسوي صراحة. حسابي بروبلوكس ضاع، حيل تعبت عليه وتعبت على الروبوكس حتى اجيب، وتعبت على الاسلحة اللي اني جبتها كلها. تخيلوا جماعة، يعني تعبي كله راح على الفاضي. يعني تعبت صراحة، تعبت، ما اعرف شو اسوي. هذا لا الحساب الاول ولا الحساب الثاني، هذا الحساب الثالث لو الرابع اسويه بروبلوكس ونفس السالفة تنعاد. اقضيها دائما بس اجمع واتعب على الحساب، وبالاخير الحساب يطير يجي على الفاضي. ما اعرف شنو السبب. تعبت واني احاول كل الطرق، قاعد تبيد بالفشل، كل الطرق صارت فاشلة. ما اعرف شو اسوي. حسابي اللي باللعبة طار، ما اعرف اني اكثر من هذا ايش راح اسوي. يعني طبعا انا كتبت بالمنتدى، يعني ما اعرف شو اسوي. حسابي اني مو سالفة شي، بس حسابي لو اموت ما راح يرجع، لان الايميل ما مربوط بحسابي، لان اني بذاك التابلت حذفت، فرمته، واني ذاك الحساب اللي مربوط من الايميل اني ناسي ال password ماله. ما اعرف شو اسوي. طبعا يا جماعة، ما حيل ما اعرف.